أب سراويت تجراي دوب جنبار أرمي إسران كلتن كور كلتن ميتن إسران سلسن كفل سراويت عفرم بتاخفل سراويت تسرح مستنكر زحاقف عفرم زر استامت حفن من رقا بقيعة كبور قاشات من رقا مصحف جنرال يوهانس ولد جيرقس مديد حزب تجراي ببزمون زوجان فوت تصابوتات نمغلبات سفسي يبلو مسواتي نخفل زمس حزبي كم زخوانا قليسو حزب تجراي ببزمونو زقطمو نايت فات فتناتات مكات هلون مرقاصن زكايدهم قالسات كبيد نهيوتن نواتن واقع ناخفله مسي حزب تግራይ كبار واقع خفيلو كبار عوض امزغي وطرح زيكونس ناي تولد هلونا قصل غيري كوينات هيوت ود سب زقطف ማሕበረሰብ ዝህውኽ ኢኮኖሚ ዘውድም አንጻር ዕብየት ስለዝኾነ ንሕና ዘጋሩ አምሪርና ኢና ንኹንኖ ኣብቲ መድረኽ ዳህሳስ መጽሓፍ ዘቕረቡ ኣምባሳደር ወንድሙ ኣሳምነው ብግዶም እዚ መጽሓፍ ተጋሩ ታሪኽና ባዕልና ክንስንድ ከም ዘለና ዘርኢ ኢሎም እናቱ ጅግንነት ናይ ሰራዊትና ካብ ምጅማሩ ካብ ጽጁ ዳህሳስ ጥሪ መጀመሪያ ፍቱ መኸተ ካብ ነበረ ክሻብ ፕሪቶሪያ ዝሸፈነ ዓብይ ታሪካዊ ሰነድ ታሪክ መጽሓፍ تصلحن نمسنداد طرح يخونن نتو قصالو ولدون حدغخا تمرولي تزيلو حدغخا خالي نغرالخا انا عبي صراحي ካብ ደረስቲ መጽሓፍ ኣሕፈሮም ሓደ ዝኾነ ደራሲ ጽጋይ ሃይለማርያም ስነዳ ታሪኽ ትግራይ ኣብ ሰራዊት ተጠናኺሩ ይቕጽረሉ እዚ ድማ ኣብቲ ህዝቢ እውን ክድገም ከም ዘለዎ ይምዕድድ ኣብ ትግራይ ዝተፈጸሙ ፍጻሜታት ኩሎም مسارات نايت صحف زل سراويت تاريخ صحف أو كل وقت هزوني كبرزلو تجارو تاريخ مسرح من بيت تاريخ أين سند نزبل شمنا فلات سراويتات تجراي تاريخ نكسند أب مفلا من استقير يمثل زبالة دمّا وأنا أزازي أرم إسران كل تنتجر لا يجبس الله سبلايو دعوا وعد بريتوريا بزحات فل سراويتات سراويت تجراي بزحات مصحف تسني دنيا تاريخ مسرح تاريخ أين سندو سوقهم صبوا نجر كنوس دنخل تاريخ مسرح تاريخ مسنات جميرنا لنا